الناس علاش تبركوا تما والسيد داخل بهذاك le niveau بحال هكاك، محامي دخل حامل كوكبه بوحده. والله. لا. علاش هذا كيبرك دابا؟ انا ها هو دابا على خصنا ندوروا المدرب في هذا ال côté. طيب، هذه مدرب. في هذه مدرب، هذا اختيارات المدرب هو اللي اختار يلعب trois défenseurs. لعب مع فرقه ما عندهاش attaquant كاع. فرقه لعبه معاك faux numéro 9 الرياني. يلا ولعب ثلاثه. دخلت les attaquants ديالها deuxième mi-temps. ما عرفتش، ما عرفتش. ما عرفتيش اش كاين وحده اللي حداك. داك milieu كي داير وهذاك l'attaque. نقولوا كان déchet من الطرفين، فهمتيني؟ ما كايناش كورة، كانوا des balles perdues بزاف، فهمتيني؟ في وسط الملعب كان un jeu direct بزاف، كان l'engagement، كان déchet بزاف. راه الكوكب كتماركي عليك في trois défenseurs ديالك، كتماركي عليك الكوكب. كانت ماركي في كره. واش ما نكذبوش اصاحبي؟ واش نكذبوا على راسنا؟ وحده طلوبات على فيريرا عاوتاني، جاب الله ما خشاش فيها رجلي en face مع poteau. راك عقلتي. واش انا نكذبوا على راسنا؟ راه حشومه ب trois défenseurs، الكره دار قدامهم. شكون هما attaquants ديال الوداد؟ واخا حنا كندويو على بنيدر. انت ما تدوش غير بنيدر هنا، ماشي سوق يكون بنيدر سيفيا ولا موناكو. بنيدر كسميه. تجيبوا لي في 29 عام. بنيدر كسميه حتى واحد ما كيختلف على la carrière ديالو، ولكن كندوي معاك على attaquant ديال الوداد هنا.